السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. نازلوا معنا ونقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي فاني كنزيدو نتكلموا على المدرب الكاميروني سونغ، وين قال لهم الامور لم تحسم بعد. عاودي انا نقول لك اروح كل بسكويت هنا وروح صاحبي، نبقى هذه حرب نفسية، هذه بقاو غير كيما انتم بقاو غير كيما مازال انت ديت حبه في بلادك وتزيد تهدر. انت normalement ما تجيش كاع، انت ايطو تاعك انت غادي انت تعرف بليده ولا ما تعرفش؟ هذا لاعب في السطاد تاع بليده، هذا سونغ لاعب في السطاد، ماشي لاعب في السطاد تاع بليده. سقسي بوتريبا في 2014، اتصل بوتريبا نقول له بوتريبا، نقول له يا درا كي دايرة الدعوة تاعك مهبول انت. الناس باش نقول لك كلمة، كاميرون هنا تدي زوج، كاميرون هنا تدي زوج، غادي نلمو لهم كاع الحسابات. هنا ما نخسروش، حنا على بالك les matchs barrages اللي لعبناهم ربحنا 4، تما كيما كنا رابحين 5 وخاسرين 1. خسرنا في 1989 امام مصر بمساعدة الحاكم التونسي الكلب، هذا مكان. وهذيك الزعبيلات تاعكم انتوما قتلتونا بالمسلسلات، ها l'entrée، ها l'arbitre، ها مؤامرة، ها l'arbitre، ها ستاد، ها مكان. لا l'arbitre لعب مباراة في القمه، حنا ما نبغوش نستعرفوا. نهار اللي لعبنا contre بوركينا فاسو كنا المستوى تاعنا كان طايح، يعني كان طايح، كنا راجعين من كاين اللي راجع من الاصابات، كاين اللي راجع normalement فما كنسقموا رواحنا. وزاد جمال بالماضي رد على هاد الناس اللي mais قال ذاك الكاميروني، قال له عبد ربي وحده، كانه يقول الناس اللي بغاو يقدسوه يا ودي انتقادات ملاح. جمال بالماضي كون ما كانوش كاينين انتقادات، ونقول مزية 3 مباريات اللي لعبناهم في الكاميرون Coupe d'Afrique، مزية على بالكم والله. الحمد لله يا ربي لعبناها، ما كانت تكون من بعد كانت تكون كاينه كارثة على بالك. الحمد لله اللي لعبناها، هذه هي، هذه نقولوها بالتالي، هذه باش يكون على بالكم. دروك هذا سونغ هذا ولا سونغ ولا ترونت ولا ما صحيح ال partie كيما يقول لك كلش هي مباراة باش تتأهل لازم لك victoire من برا. خويا حنايا جبنا ال victoire تاعنا من برا، كان لا حذاري لا منا لا مليا، ما كاش حذاري، ما كاش حذاري في البليده، ما كاش. هذا سونغ ما يعرفش البليده، ما يعرفش البليده، ما يعرفش البليده. الشعب تحسب ليها في ال terrain خويا، ما كاش 30,000 40,000 يتعمر، إذا حلو يقول 50,000 غادي تدخل. وين أكد سونغ مدرب المنتخب الكاميروني في ندوة صحفية بعد الخسارة ضد الجزائر أن التأشيرة التأهل لمونديال قطر لم تحسم بعد. يا ودي راك غلطة ولدي، يا ودي راك غلطة. أنا في 4 سنين حنا قارو سي محمد، جيت تديها منا طلقت، والله ما راهي خرجتها منا، بالك راك غلط، والله ما تربحها ولدي. زير روحك، دير 0-0، دير 0-0، زير روحك، دير 0-0، صايب كل الكاطو روح. انا نقول لك ضرب الرفيس، يزيدوا البليديين يعطوك بوكي تاع ورد، ديه ذكرى لبلادك. انا نقولها لك خويا راك غلط، والله ما تربحها، والله ما راك رابح، راك مهبول نتايا. نخرجوها لك من l'estomac نطلعوها التأشيرة هذه، بالك غلط. لا بوركينا فاسو هنا 2014 عياو ياكلوا في رواحهم، دخلوها عاود دخلوها رواحهم، هاو عاود دخلوها رواحهم، دخلوها رواحهم، يعني زعاقه ولا قضية انا تاع امه، قضية انا ناس وقفت، ناس هي واقفة صاحبي. وين قال الامور لم تحسم بعد وسنواصل تحضيراتنا للتاهل من الجزائر. يا ودي شد في ذاك الخيط ولدي، يا وروح شد في ذاك الخيط، ها يا سونغ روح شد في ذاك الخيط. انت ما ربحت في بلادك باش تجي تربح في بلاد الناس، انت في بلادك ما ربحت باش تربح في بلاد الناس. انت غايضاتك كيفاش بلعنا اللعب، لا بغيتنا المقرد، بغيتنا المقرد. او شا بغيت نلعبو؟ بغينا حاويزه، او بغينا نلعبو حاويزه تلحق عليا ونلحق عليك. هذه كرة قدم وفيها خطط، تبلع اللعب، تحل اللعب، فيها la défense. كو داروا عينهم، كو داروا 11 محرز وانتم 11 ابو بكر، ودخلنا نلعبوا في l'attaque و ça y est. هو على كاين gardien، كاين 4، كاين 5، كاين 2، 3، 4، 6، 7، 8، 9، 10، 11. على كاين هو على كاينه، على الناس، على les entraîneurs راهم يقراو باطل، راهم يقراو باش الناس تخدم، باش يكون عندك tactique de jeu حسب المنافس كي داير. حنا جينا كنا نحوسو على match nul، ربحنا. تربح خويا، ربحنا الملقى في البليده، ça y est تربح. ما ربحنيش، روح تربح. ما عرفتش تستغل انت في بلادك، انا في بلادي غادي نستغل، غادي ندقك، غادي والله ما تفوتها. انا نعطي لك منظر وكا، والله ما كفايت اولدي، والله لا تفرجت في بلادك في الحمان. انا نقول لك انتم تكون عندكم الصهد، على بالك بلي يكون عندكم الصهد في نوفمبر، الصهد في نوفمبر. ها غادي تفرجها فماك، دير شري clima. انا نقول لك شري منظر clima، شري سونغ سونغ، شري clima، شري clima باش تقصر مليح في دارك وتفرجها مليح à l'aise وكلش. انت راك مريض، شحال من خطره تخطك تبيكيك l'tension. اخويا حرز روحك، حرز بيكا، حرز روحك لهنا غادي تتعوق، حرز روحك هنا تتعوق ولا تموت. حافظ على صحتك. انا نقول لك الله غالب، انت ايطو جابك حصلك، اما ما تجيش كاع، normal تقولوا تا Coupe du monde نجي. وأضاف: لم نكن يقظين ولهذا تلقينا هدف عن طريق ضربة مباشرة، ولم نكن في كامل تركيزنا، والهدف لم يكن في الوقت المناسب. المنتخب الجزائري لم يأتي للعب، لكن نحن جئنا لنلعب واستحوذنا على الكرة وخلقنا فرص. يا ودي هادي استحواذ ودي كرة ودي كل شيء. حنا المهم ربحنا، ما راناش نقول لكم باللي ربحنا لعبنا، حنا بلعنا، وهذه داخله في اللعب، هذه داخله في اللعب. بلعنا، لعبنا، ركزنا مليح في الدفاع، ركزنا باللي نحبسوكم في 30 متر، 20 متر نحبسوكم، حبسناكم. وتبع: لاعبونا طبقوا جميع التعليمات ولم نستطيع خلق الفرص لأن الخصم لم يلعب كرة، بل جاء ليغلق اللعب وفي الدفاع. ووصل: في الحقيقة تفاجأنا من تكتل سبع لاعبين للمنتخب الجزائري في الخلف، وغيرنا من طريقة لعبنا بعدها. يعني انت شو كنت حاسب؟ انت شو كنت حاسب؟ هاو contre سيراليون و contre غينيا استوائية و contre كيف كيف، كل مباراة وتختلف. انت لهنا غادي تدي زوج، والله ما راك رابح يا سونك. انا نقول لك دروك نحلف لك بقيمة الله، والله ما رابح. وليت الكاميرون ما كان والو جماعة، والله ما كان والو. انا قلت لكم فرشة، وين قلت لكم بي دي فرشة، ما كان والو، والله ما كان والو. هنا غادي تخلاي كاميرون ما يديروا والو، ما يديروا والو. الناس يتبان لهم باللي ودي غادي من كان والو. هنا غادي يدو، هنا غادي ينخلعوا غير في الشعب، الضغط غادي يكون عليهم، ما يكونش علينا حنا. ما حنا ça y est الضغط قلعناه. حنا اللعابه، روح شوف اللعابه راهم ملاح، راهم à l'aise. تهضر مع اللعابه يقول لك راني مليح. اللعابه راهم à l'aise، حنا عندنا راهم ملاح، راهم très bien، راهم في المستوى اللعابه تاعنا حنايا، يعني راهم في التركيز تاعهم، راهم ملاح bien كاع. نقول لك تلقيت ولا يا مليحة كيفاه. الناس تحتفل، الناس احتفلت في الطيارة الرقصة في ال terrain مع الجمهور، الرقصة نتاعي كملنا. فما قلنا لكم يا ودي لا بيتجوا روحوا رقصوا معانا، غادي ترقصوا، غادي نخلوكم تعيشوا لحظات تاريخية معانا. ما تنساوش، ما تنساوش جيبوا les portables تاعكم معمرين المصارجين مليح في توت كاميرون الفرحة، معليش فرحوا معنا، معليش غادي يخلوكم تفرحوا، غادي يخلوكم تفرحوا فرحة لا توصف. غادي تقولوا، غادي ملي تروح لبلادك تقول لهم يا ودي يستاهلوا. غادي كي تروح لبلادك غادي تقول لهم يا ودي هذاك الشعب يستاهل، يستاهل. حنا اصلا تاع افراح، اصلا تاع افراح حنايا، اصلا ما على بالناش تاع افراح، نحوسو نفرحو. هذه هي. انتوما بانت لكم، الله غالب، خطره اخرى عاودوا.